اليوم رح نعمل مع بعض وصفة الصفوف. شوفوا قديه خفيف وطري وكتير هش من جوا، مش ناشف أبدا. رح نعملها بطريقة كتير سهلة وبسيطة، ومكوناتها إن شاء الله متوفرة بكل بيت. لكل اللي بيفشل معهم الصفوف بنصحكم تحضروا هيدا الفيديو، لأنه رح نحكي عن كل الأسرار لحتى يطلع معكم صفوف ناجح ومضمون 100%. خلونا نشوف المقادير. أنا هون عندي 2.5 كوب من الطحين متعدد الاستعمالات، 2 كوب من السكر، 1.5 كوب من الطحين الفرخة، كوب من الزيت. طبعا أنا استعملت نفس الكوب لكل المكونات. وهون عندي 2 كوب من الحليب، ملعقة صغيرة من الكركم أو العقدة الصفراء، ملعقة صغيرة من المحلب، نص ملعقة صغيرة من اليانسون الناعم، معلقتين صغار من البيكنج باودر، معلقتين كبار من اللبن أو الزبادي. وهون عنا كمية من المكسرات، طبعا هيدا شي اختياري. أنا هون عندي كاجو نقعتهم بالمي، فيكن تحطوا لوز أو صنوبر يلي موجود عندكم. وبالنسبة للصينية اللي بدنا نخبز فيها الصفوف، أنا هون عندي إياها ألمنيوم، يفضل إنه تكون ألمنيوم، بس إذا ما عندكم ألمنيوم منا مشكلة أبدا. قياسها تقريبا 29 سنتي. هلأ بدنا ندهنها بكمية قليلة من الطحينة. طبعا الطحينة كمان نحن عملناها بالقناة، ورح احطلكن رابط الفيديو بصندوق الوصف إذا كنتوا حابين تعملوا الطحينة انتو. أكيد هلأ بندهنها بالفرشاية، وفينا كمان ندهن الصينية بزبدة، أو كمان فينا ندهنها بزيت، منا مشكلة أبدا. بس بدنا نحط كمية، وبدنا نحط كمان بالزوايا وعلى الأطراف بهيدا الشكل. كمان ما بدنا ننسى الأطراف أبدا، مثل ما شايفين، لحتى ما تلزق معنا الصفوف وتنشال معنا بسهولة من الصينية. مثل ما قلت لكم فيكم تدهنوا زبدة أو زيت، منا مشكلة أبدا، بس ضروري كتير إنه ندهن الصينية. بس الطحينة بيعطي طعم كتير طيبة للصفوف. وهلأ من بعد ما دهنا الصينية بهيدا الشكل، وهلأ بدي رش عليها كمية قليلة من الطحين. ضروري كتير نرش عليها طحين لحتى نتأكد إنه ما حتلزق معنا الصفوف بالصينية أبدا. يعني حتى لو كنا دهنينها زيت أو زبدة أو حتى كمان سمنة، ضروري كتير نرجع نرشها بقلبها كمية قليلة من الطحين. هيك بنضمن 100% إنه الصفوف ما حيلزق معنا أبدا. كمان بنحط على الأطراف. هلأ هيدي كمية الطحين كلها رح نتخلص منها اللي بقيت. وهيك صارت الصينية عنا جاهزة. هلأ صار فينا نبلش بالصفوف. وهلأ بجات كبير بدنا نخلط كل المكونات الجافة مع بعضها. حطينا الطحين والطحين الفرخة والسكر، يعني كل المكونات الجافة حطيتهم مع بعض. هلأ بالنسبة للعقدة الصفراء أو الكركم، بنصحكن إنه تجيبوها من مكان موثوق، لأنه إذا كانت العقدة الصفراء مش نوعيتها منيحة رح يطلع معكن الصفوف لونه أحمر، ما حيطلع لونه هيدا الأصفر الحلو. فبنصحكن إنه كتير تنتبهوا من وين بدكن تجيبوها لحتى ما يطلع معكن الصفوف لونه أحمر، لأنه في منه عم يجي نوعيته مش منيحة أبدا. وهلأ مثل ما شايفين بخلطن كتير منيح مع بعضن بهيدا الشكل. بتأكد انه انخلطت المكونات كلها مع بعضها كتير منيح. اذا حسيتوا انه البيكنج باودر شوي فيه تكتلات، حاولوا نخلون لحتى ما يضلها هيدي التكتلات بالوصفة معكن. وهون حطيت اللبن وكمية الزيت، وكمان بدنا نحط الحليب. طبعا هيدي المكونات كلها رح احطلكن اياها بصندوق الوصف. المهم انه الكباية اللي عيرتوا فيها حاولوا عايروا فيها كل المكونات لحتى تطلع معكن الوصفة ناجحة. يعني هي ذات الكباية عيرت فيها الطحين والطحين الفرخة والسكر والزيت والحليب. فانتبهوا كتير منيح لهيدي الخطوة لحتى يطلع معكم الصفوف ناجح 100%. هلأ هون اللون أنا عندي شوي مبين فاتح من الإضاءة، بس انتو إذا بتحبوا تكون لون الصفوف أغمق من هيك أكيد بتزيدوا، فيكم تحطوا 1.5 ملعقة من العقدة الصفراء. طبعا أنا هون مثل ما قلتلكن اللون كتير حلو، بس من الإضاءة مبين شوي فاتح. وفي ناس كمان ما بيحبوا العقد الصفرة، فيهم ما يحطوا كمان بيتركوها على لونها، منا مشكلة ابدا، هيدا الشي بيرجع لإلكن. وهلأ من بعد ما خلطناهم كتير منيح بدنا نفضيهم بالصينية يلي دهناها بالطحينة والطحين. وطبعا نحنا بهاي الأثناء بدنا نكون مولعين الفرن، لازم يكون الفرن محمى مسبقا، ما فينا نحط الصفوف والفرن بعده بارد. وهلأ بنخبطها شوي على الرخامة أو على الطاولة لحتى يطلع منها كل الهواء.
وهلأ بدنا نحط على الوجه كمية الكاجو أو المكسرات يلي انتو بتحبوها. أنا هون بدي أنصحكم نصيحة كتير مهمة، إنه أي مكسرات بدكن تحطوها لازم تنقعوها بالمي. إذا ما نقعتوها بالمي أثناء الخبز رح تحترق ورح يصير لونها شوي غامق، ما حيطلع شكلها كتير حلو. أما إذا نقعتوها بالمي تقريبا نص ساعة لساعة بيطلع لونها كتير حلو أثناء الخبز، بتاخد هيدا اللون الأشقر الخفيف. مثل ما قلتلكن إذا ما نقعتوها رح تحترق دغري ورح يصير لونها يعني لون كتير غامق. فهلأ بنحط على الصينية بهيدا الشكل، ومثل ما قلتلكم فيكم تحطوا لوز أو صنوبر، يعني اللي موجود عندكم منا مشكلة أبدا. شوفوا شكلها شو حلو طالع. حاولوا انتوا عم تحطوا المكسرات قربوهم شوي من بعضهم، لأنه أثناء الخبز رح ترفخ معنا شوي ورح يبعدوا عن بعض. فإذا كنتوا بتحبوا المكسرات شوي زيادة فيها فحاولوا قربوهم كتير من بعضهم. وهلأ بدنا نحطها بالفرن. ضروري كتير مثل ما قلتلكن انه نحمل الفرن قبل بوقت. حطيتها على الرف التاني من تحت وولعت بس من تحت على درجة حرارة 180. بتاخد معي تقريبا من 3/4 ساعة لساعة. وبس تلاقوا الأطراف أخدوا لون بسيط مثل ما شايفين بنولع الشواية من فوق لحتى تاخد معنا هيدا اللون الحلو. طبعا بنفحصها بعود خشب، إذا لقيناه بعدها عليه من الصفوف يعني بتكون بعدها ما استوت. أما إذا طلع ناشف وما في عليه شي بتكون استوت معنا 100%. وهي وبعدها سخنة بدي ادهنها بالقطر لحتى يطلع معنا لمعة كتير حلوة على الوجه، وكمان يطلع الوجه عنا طري مش ناشف، بيعطيها لون ولمعة كتير حلوة. ومثل ما قلتلكن لازم تكون هي وبعدها سخنة، بدي ادهنها بالقطر البارد. شوفوا كيف طالع شكلها ولمعتها كتير حلوة. هلأ بتركها لحتى تبرد تماما قبل ما اقطعها، لانه اذا قطعتها هي وبعدها سخنة اكيد رح تفرط معكم وما حتتقطع مثل ما انتو بدكن. فمنقطعها بهيدا الشكل. انا هون جبت سكينة شوي حامية لحتى حبة الكاجو ما توقع معنا، تنقص بالنص بهيدا الشكل. مثل ما قلتلكن لازم تكون باردة جدا قبل ما تقطعوها. يعني بدنا نقطعها على شكل مربعات صغار. إذا كنتوا وصلتوا لهيدا الوقت بالفيديو بعدكم ما اشتركتوا بالقناة، بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكن إشعارات بالفيديو اللي بنزلها جديد. وإذا عجبتكن طريقتي وحبيتوها ما تنسوا تشجعوني باللايك. شوفوا هون كيف الصفوف طالع معنا كتير طري وكتير هش ورطب من جوا مش ناشف أبدا، وأكيد طعمتها كتير طيبة. وهيك بتكون خلصت وصفتي لليوم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة، لايك للفيديو وتفعلوا زر الجرس. بصحتين.